السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، حياكم الله سبحانه وتعالى وبياكم إن شاء الله تعالى. إخواني، سؤالي هنا وهو الإنسان أن يصلح علاقته مع الله سبحانه وتعالى. كل هذا الإنسان خلق في هذا الكوكب إلا لهدف. لماذا خلق الإنسان؟ وخلق الإنسان من سلالة من طين. قال الله تعالى: لماذا خلق هذا الإنسان؟ إنما خلق للعبادة فقط. ونحن فاين خلقنا للفساد والعياذ بالله. يفسدون في الأرض ولا يصلحون مثل الجن. أول من عمر الأرض وهو الجن، ثم أفسدوا في الأرض فسلط الله عليهم الملائكة، ثم خلق الإنسان. قال الله تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. كل ابن آدم خطاء وخير الخطاؤون التوابون. رب قال: آيات لقوم يتفكرون. أما فكرت يوما ستحمل على الأعناق إلى القبر؟ أما فكرت يوما ستسأل في قبرك؟ أما فكرت يوما ضيعت الأوقات؟ أما فكرت يوما ستحاسب؟ قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزينوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم، واستعدوا للعرض الأكبر على الله. أما فكرت يوما ستكون رفاتا؟ أما فكرت يوما ستكون رفاتا كما قال الله تعالى: قل من يحيي العظام الذي وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. أما فكرت يوما ونحن ضيعنا الأوقات في الدنيا ولا أي وقت ولا نذكر الله فيه سيكون حسرة علينا يوم القيامة. قال الله تعالى: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان إلا للعبادة لا لشيء. خلقك لتتصل برب العالمين. الله أكبر، السجود، الركوع، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إلى آخر تسلية إبراهيمية. اللهم اهديني لما اختلف فيه من الحق بإذنك سبحانه وتعالى. أراه الإنسان النفس الذي يطلع في جسدك، أراه أي نفس تطلع وتهود إلا بأمر الله سبحانه وتعالى. ورب اعتنى المهلة. قال لك: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. وشكرا لكم إخواني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.